الإخوان، السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو. في هذا الفيديو اللي غادي نتكلموا فيه على اللائحة ديال وليد الركراكي اللي تعطات، اللي غتكون في المباراة ديال النيجر والمغرب نهار 8 في الشهر المقبل ان شاء الله، اللي غتكون بالملعب الامير مولاي عبد الله بالرباط وغيتم الافتتاح ديالو. هذه اللائحة النهائية اللي اعلن عليها اليوم وليد الركراكي. فاللائحه عرفت بزاف ديال الغيابات وعرفت بعض الاوجه الجديدة، كالعناوي لاعب روما لاول مرة غادي يجي المغرب. لكن الامر اللي ثار الانتباه ديال المغاربة كاملين تقريبا هو عدم مناداه وليد الركراكي على حريمات. فالمشكل هنا اشنو هو المشكل بين حريمات ووليد الركراكي؟ رغم تنشوفوا ان حريمات تيقدم اعلى مستوى، ولكن وليد الركراكي ما تيناديش عليه نهائيا. وهذا الماتش ديال النيجر ماشي شي ماتش، حنا خاصنا غير نقطة ونقولوا تاهلنا. علاش ما نعيطش انا على حريمات؟ وعلاش غادي مثلا، علاش انا غادي نمنع واحد اللاعب اللي في الاوج العطاء ديالو من l'équipe A ما يلعبش فيه؟ الا كان عندك مشكل معاه، والمشكل القديم اللي عارفين هو المشكل ديال الفتح، مني كان حريمات في الفتح وشنو طرا لك معاه، هذيك مشاكل صراحة شخصية تبقى بينك وبينه. اما المنتخب ما ديالك ما ديالو، المنتخب اللي واجد مرحبا به. دابا اعطيني السي وليد الركراكي، اعطيني شي واحد احسن من حريمات ك récupérateur في المنتخب الوطني، سواء داخل المغرب ولا خارج المغرب، في اللاعب المغربيين، في اللاعب المغاربة نهائيا ما كاينش. دابا حريمات حاليا احسن récupérateur كاين في المغرب، احسن واحد تيقوم باسترجاع الكرات، واحسن واحد في الربط بين الهجوم والدفاع هو حريمات. حريمات اللي في 5 ديال les matchs في الشان دا 3 المرات احسن لاعب في المباراة، وكان يديهم ب5. حريمات اللي في الشان التمريرات ديالو ناجحة 99%. علاش انا غادي نحرمو؟ نحرم مثلا واحد اللاعب في الاوج العطاء ديالو، علاش نحرمو؟ غتقول لي السن، كاين ناس كبر منه في المنتخب وما تيلعبوش titulaire في الفرق ديالهم ولا لا. المشكل ديالك بينك وبينه خليه، واش فهمت؟ ما تدخليش لنا المنتخب. واحسن لاعب دابا راه كاين في البطولة الوطنية، واحسن لاعب كاين في هذيك البلاصة كرابط بين الدفاع والهجوم هو حريمات. فما يمكنش لك تجاهليه. علاش ما نعطيش حتى هو الفرصة ديالو؟ دابا غير بيني وبينك، دابا العزوزي تيلعب في اوكسير، ما تيلعبش رسمي، المستوى ديالو طايح بزاف، تفرجت فيه. امرابط ايه لاعب agressif، انه تيلعب تيحط الريه اللي عنده، ولكن ما عندوش التكنيك اللي عند حريمات ولا لا. بزاف ديال اللاعبين ما عندهمش هذيك الميزة اللي عند حريمات. علاش انا نحرمو من المنتخب الوطني؟ امور شخصية تبقى شخصية بينك وبينه. المنتخب اللي واجد انه خاصو يلعب فيه، المنتخب ما ديالك ما ديالو. دابا حريمات في الاوج العطاء ديالو خاصو يكون في المنتخب ولو يكون غير احتياطي. علاش ما فهمتش هذا الشيء؟ المنتخب واش ديالك؟ واش انت ال number 1 اللي تدير اللي بغيتي في المنتخب؟ اي عندك اختيارات ديالك وعندك كلشي، لكن المغاربة كاملين متفقين ان حريمات احسن récupérateur كاين دابا في المغرب، سواء خارجيا ولا داخليا. واي واحد سولتيه في المغرب يقول لك حريمات خاصو يكون في l'équipe A. حريمات اللي تيقام بشان رائع ممتاز. علاش انا غادي نحرمو مثلا؟ علاش غادي نحرمو انا من l'équipe A؟ ما فهمتش هذا الشيء. خاصهم يكونوا في المنتخب الوطني، والمنتخب الوطني ديال الناس اللي جاهزة خاصها تلعب، ماشي الناس تبقى اختيارات ديال القلب. انا غادي نحافظ على واحد الركائز كانوا عندي في 2022 نبقى محافظ عليهم الى يومنا هذا. الناس راه بوسكيتس ومشى من المنتخب الاسباني، راه لاعب كبار وما كانوش انهم عاطين، وما كانوش في اللياقة ديالهم، وما كانوش واجدين، وما عيطوش عليهم. فما نبقاش نديروا هاد الزبونيه حتى في المنتخب الوطني. وحريمات راه يستاهل رسمية في المنتخب A، وفي اي منتخب في العرب دابا يستاهل رسمية، غير اللي خاصك تعرف.